بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سوف أتحدث عن تجميع البيانات من التليجرام باستخدام الشات بوت، أي scraping data from Telegram chatbot. قبل البدء في كتابة الكود بنفتح نافذة التيرمينال وبنكتب الأمر التالي. بنكتب هنا pip install python-telegram-bot ونضغط مفتاح الادخال انتر. بيبدأ في تثبيت هذه المكتبة وأعطاني هنا رسالة requirement already satisfied، أي أن هذا تم استيفاؤه سابقا، أي تم تثبيت هذه المكتبة على النظام قبل ذلك. بنغلق نافذة تيرمينال وبنبدأ في كتابة الكود. في السطر الأول بنستورد من مكتبة تليجرام، بنستورد منها جميع الميثودز استريك بتعني جميع الميثود. بعد كده import CSV، لان ان شاء الله هعمل كرييتنج لملف CSV لكي احتفظ بداخله البيانات اللي هحصل عليها من الشات بوت. print bot started، ديني رساله هنا ان انا بدات البوت. هبدا في وضع متغيرات، لان هنا هعمل في المشروع النهارده كيف احصل على بيانات. مثلا الناس هتقدم لوظيفه apply for job، هعمل جوب ابلكيشن وساكتفي بثلاث متغيرات على سبيل المثال الفول نيم والبيرث ديت فون نمبر، هعملهم كمتغيرات هنحصل عليها من الشات بوت. بفتح متغير مثلا فول نيم يساوي امبيت سترينج، بيرث ديت يساوي ايكوال امبيت سترينج، فون ايضا امبيت سترينج يعني متغير فارغ. بعد كده هستخدم متغير اسمه ايتم يساوي 0، والايتم هنعرف هنستخدمه كيف داخل الكود. بعرف دالة ستارت، ودالة ستارت دي بتشتغل لما يضغط على الستارت الخاصة بالشات بوت. هنا بتاخد 2 parameters update و context. بعد كده update message update dot message reply underscore text welcome، هديه رسالة لما يضغط على start يقول له welcome بروجمان كومباني، شركة بروجمان، you can apply for a job، يمكن أن تتقدم لهذه الوظيفة. هعطيه تحت هذه الرسالة أمرين، اللي هو الامر ابلاي والامر الثاني اكزيت خروج. فبقول له هنا update دوت مسج دوت ريبلاي اندرسكور تكست ابلاي، طالما ان هي كلمه يسبقها سلاش معناها امر كوماند، وايضا هنا اكزيت ده الامر الثاني. فلما يضغط على ابلاي هندخله في الفانكشن اللي طلب الوظيفه وبيظهر من خلاله البيانات اللي عايزين نحصل عليها. لما بيضغط على اكزيت بينهي موضوع طلب الوظيفه. بعد كده بقول له define apply update و context، بتاخد هنا متغيرين. بقول له هنا بعرف المتغيرات دي جلوبال، اي ان هذه المتغيرات يمكن استخدامها داخل نطاق الداله. فبعرف الايتم والفول نيم والبيرث ديت وفون ان هما جلوبال فاريبلز. بعد كده بفرغ الفول نيم، لان اول ما يضغط على ابلاي بقوم بتفريغ هذه القيم ربما او تحسبا لان تعاد عمليه ادخال البيانات أكثر من مرة من نفس الجهاز. بعد كده بيرث ديت يساوي امبيت سترينج، الفون أيضا يساوي امبيت سترينج، ايتم أيضا تساوي 0. بعد كده بقول update دوت مسج دوت ريبلاي اندرسكور تكست فول نيم، أعطيني الفول نيم. بعد ما يديني الفول نيم هعرف دالة جديدة أيضا هنا ديف اكزيت، هذه الدالة الخاصة بالخروج. لما يضغط على اكزيت هنوجهه في الدالة مين؟ إن هو يدخل في الدالة اكزيت. ده لو هو ضغط ليا اكزيت هقول له ثانك يو جود لك، حظ موفق. بعد كده هنا define handle message، بعرفها في الداله define handle message. بقول له هنا print update دوت مسج دوت تكست، اطبع لي الرساله اللي بتيجي. بعد كده عرف هذه المتغيرات، اعيد تعرفها ايضا انها جلوبال، متغيرات يمكن استخدامها داخل نطاق الداله وخارجها. بعد كده بقول if item بيساوي 0، لو كان الايتم قيمته بتساوي 0، اي في حالة ان هو لسه لم يأخذ اي مدخل من الشات بوت. طبعا الهاندل مسج هنا هجعل داخلها الايتم كل مرة يزيد قيمته 1 بعد عملية المعالجة. بعد كده فول نيم بيساوي update دوت مسج دوت تكست، يعني خد الرسالة اللي هتجيلك اللي اكتبها لك من الشات بوت ادخلها في الفول نيم. طبعا انا سبق اديته سؤال هنا قلت له الفول نيم في ابلاي، لما يضغط على ابلاي هيظهر له يقول له الفول نيم اسمك بالكامل ايه، فيكتب اسمه بالكامل. بعد ما يكتب الاسم بالكامل هتوصل هنا ولسه الايتم بيساوي 0،
فياخد هنا من الابديت المسج التكست الخاص بها يدخلها في المتغير فول نيم. بعد كده هكتب update دوت مسج ريبلاي تكست، يعني بعد ما تاخد هذه القيمه وتضعها في المتغير فول نيم ادي رساله وقول له البيرث ديت، تاريخ ميلادك ايه. طبعا هنيجي بعد كده نقول له if item يساوي 1. لو كانت الايتم زادت 1 معاك يعني جاي لي ايتم جديد، خد بقى عندك البيرث ديت ده وضعه في المتغير بيرث ديت، يقوم ياخد update دوت مسج دوت تكست يضعها في المتغير بيرث ديت. بعد كده باخد هنا اديه رساله واقول له ابديت دوت مسج دوت ريبلاي تكست، اديه رساله جديده واقول له فون نمبر، رقم تليفونك ايه. بعد كده بعد ما ادي رقم التليفون هيصبح عندي ايتم جديد، فهنا نقول له اف ايتم يساوي 2، خد الفون نمبر ده وضعه في المتغير فون، فباخد هنا المتغير فون يساوي ابديت دوت مسج دوت تكست. يعني بعد ما اكتب له الفون نمبر هو قاعد على الشات هيقوم كاتب رقم تليفونه، هنا الابديت هياخدها ويدخلها في المسج دوت تكست، بس ده هيكون الايتم رقم 2. بقول ابديت دوت مسج ريبلاي تكست اكتب له completed، تم اكتمال الاستمارة الخاصة بالابليكيشن. هقول له print full name، طبعا هنا هيكون ادخل الثلاث متغيرات اللي انا اخدتهم لكي افحصهم واتاكد منهم في شاشة المحرر، فبقول له اطبع لي هنا الفول نيم واطبع لي البيرث ديت واطبع لي الفون. بعد كده ابديت دوت مسج ريبلاي تكست اديه رساله بقى هنا على شكل كوماند، قول له سبميت اعتمد لك المدخلات ولا كنسل. فبقول له ابديت دوت مسج دوت ريبلاي دوت تكست، لان هنا ممكن العميل يحدث خطا اثناء ادخال الاسم او رقم التليفون او البيرث ديت، فهنا بيكون متردد، فبديه حريه الاختيار بين انه يعتمد البيانات المدخله في الابليكيشن او يكنسل. بعد كده بقول هنا الايتم ضيف له 1. طبعا اول ما هيدخل في الهاندل مسج بيكون الايتم 0، فبياخد بعد هذه المعالجات بعد ما يخلصها يضيف للايتم 1. بعد كده في المدخل الثاني يضيف كمان 1، يبقى الايتم يبقى 2. بعد كده في الرساله اللي بعد كده يضيف له 1. كل مره تدخل كلمه جديده في الشات الايتم ده هيزيد معايا 1، يعني هيدخل بصفر، وفي كل مره تدخل مدخل الانتري هنا هيزود الايتم 1، يعني 0 1 2 3 وهو ماشي. بعد كده هندخل لدالة سيف. دالة سيف متى تستخدم وامتى هعمل لها كولينج؟ لما يضغط على سبميت. هنا من خلال الدالة مين اللي انا هعملها هياخد سبميت دي ويوجهها للدالة سيف. طب هيعمل ايه في الدالة سيف؟ هياخد كالاتي، اقول له الهيدر بيساوي الفول نيم والبيرث ديت والفون، وده الهيدر اللي انا هعمله ان شاء الله هحفظه في ملف اسمه CSV، فهكون بداخله هيدر يعني ايه؟ رؤوس حقول، رأس الحقل الاولاني الفول نيم، رأس الحقل الثاني بيرث ديت، ورأس الحقل الثالث خلاها فون. بعد كده هاخد الداتا اللي جابها عند الشخص اللي بيكتب في الشات. طبعا هو ادخل ليها الفول نيم هاخدها انا في المتغير اضعها تحت هذا العنوان، والبيرث ديت اضعها تحت البيرث ديت، والفون هنا اضعه تحت الفون. طبعا دي متغيرات، دي الرو دي هيدخلها تحت هذه الهيدرز. لنفرض ان انا عندي مثلا 5 افراد هيدخلهم بياناتهم، يبقى في كل مره هيدخل ليا رو جديد، يعني هيدخل ليا 5 صفوف تحت هذا العنوان. بعد كده هقوم بفتح هنا ملف CSV وهسميه applicants.csv، وهنا باخد المود هنا ايه يعني append معناها ضيف لي البيانات الحاليه الى البيانات السابقه. لنفرض ان انا مثلا في الشخص رقم 2 المتقدم للوظيفه لهذه الوظيفه هو الشخص رقم 2، يقوم يضيف صف 2 للصف رقم 1 اللي سبق ان انا ضفته قبل كده تحت هذه الهيدرز. لو كان 3 اشخاص بضيف ل 3 صفوف تحت هذا الهيدرز. هنا بعمل انكودنج ترميز ادخال اللغه UTF-8 على اساس مثلا لو حبيت تدخل اللغة غير اللغة الإنجليزية. بعد كده بعمل نيو لاين يساوي، خد عندك النيو لاين هنا يساوي empty string، وباخد هنا الالياس نيم لهذا الملف مثلا F يعني فايل كاسم بديل بدل ما استخدم اسم خاص بالملف. بعد كده بستخدم هنا افتح متغير اسمه رايتر بيساوي CSV.writer، بستخدم الميثود رايتر انه اكتب لي داخل الملف F، بستخدم طبعا الالياس نيم بتاعته اللي هي F. بعد كده بقول رايتر دوت رايت رو اكتب لي صف بالكامل خاص بالهيدرز، ياخد الهيدر اللي انا كاتبه اي عناوين الفيلدز الحقول يدخلها هنا كرؤوس
حقول في الملف. بعد كده ياخد الداتا، فبكتب رايتر دوت رايت رو، خد الداتا عندك حطها تحت الهيدر، يقوم يحط الداتا اللي هي ادخلها الشخص المتقدم الوظيفة تحت هذه الهيدرز. بعد ادخال الداتا يجب اغلاق الملف، اكتب له هنا f.close يعني اغلق هذا الملف. يبقى بكده دالة سيف انتهت مهمتها. ابدا هنا اقول له update.message.reply text، اديه رسالة بعد اغلاق الملف وحفظ البيانات. اقول له thank you for applying، شكرا لك للتقدم لهذه الوظيفة، we will contact you soon، هنتصل بك قريبا ان شاء الله. بعد كده بنعرف هنا دالة كانسل، لو هو ضغط على كانسل نديه نقول له ايه، نقول له هنا message reply underscore text cancel، تم الغاء او عمل ريست، معناها تم الغاء المدخلات. بعد كده update.message.reply.text، اديه تاني هنا، اعيد له الكرة، اقول له انت عايز تتقدم تاني، فاديه هنا command apply، طالما ان هو سبق هنا سلاش معناها apply تقدم الوظيفة. وايضا اديه الاختيار الثاني ان هو يخرج، فبديه هنا update.message.reply underscore text exit بعد سلاش. دايما عود نفسك لو لقيت سلاش apply او سلاش exit يبقى ده كوماند امر. بعد كده define error، اعرف ضالة الايرور، هنا اقول له print اللي هي اطبع الايرور if update، هنا اديني الابديت caused error احدث خطأ، واكتب الكونتكست دوت ايرور. بعد كده هنا بعرف الدالة الرئيسية، بقوم اعمل كولينج واعمل عملية توجيه هنا لهذه الدوال اللي انا سبق ان انا كتبتها. اول شيء هنا بفتح متغير اسمه updater يساوي updater، وهنا بياخد تو بارامترز. البارامتر الاول اللي هو الاكسس كي اي بي اي، بضع هنا الاي بي اي الخاصه بالاكسس اللي انا هجيبه دلوقتي من الشات بوت، وبستخدم هنا يوز كونتكست، هنا ايضا بجعله قيمته تساوي ترو. بفتح متغير اسمه دي بي وده اختصار كلمه ديسباتشر، هنا بستخدم الابديتر دوت ديسباتشر. اد هاندلر ضيف لي معالج، هنا استخدم الكوماند هاندلر ستارت، يعني في حاله ما انه يضغط على ستارت بالخاصه بالشات بوت، اذهب الى الفانكشن الخاصه بالستارت، يقوم يذهب ليعمل كولينج لهذه الداله ستارت، ويكتب له ويلكم بروجمان كومباني يو كان ابلاي فور ا جوب، ويديه هنا امرين، يقول له ابلاي ولا اكزيت، تريد التقدم ولا نخرج. بعد كده هديه هاندلر جديد، بقول له dispatcher دوت اد هاندلر كوماند هاندلر ابلاي، يتقدم الوظيفه ابلاي. لما يضغط على ابلاي بنوجه هنا انه لما يضغط على ابلاي اذهب للفانكشن الخاصه بتقدم الوظيفه اللي هي دي ابلاي، يفتح المتغيرات يجعلها متغيرات جلوبال، ويفرغ هذه المتغيرات كلها من اي قيمه سبق اخذتها، ويديه رساله ويقول له اكتب لي الفول نيم. بعد كده بنديه هنا هاندلر جديد، بنقول له كوماند هاندلر، لو في حاله انه ضغط على سبميت اتجه على سيف، يقوم يتجه على الديفينيشن، هنا بيتجه هنا على الفانكشن اللي هي سيف، ويبتدي يحفظ هذه البيانات داخل الملف. بنضيف هاندلر كمان، بنقول له كوماند هاندلر كانسل، لو في حاله انه ضغط على كانسل اذهب الى الفانكشن الخاصه بالكانسل، بيديه رساله هنا كانسل ان تم الغاء المدخلات، وبيديه الكرة من اول وجديد تاني، هل تريد التقدم ولا نخرج. بعد كده بنقول هنا ضيف له هاندلر جديد خاصة بهاندل مسج، انه يعالج الرسائل اللي هو جابها لي، يعني لما يكتب الفول نيم هتعمل ايه، او يكتب البيرث ديت هتعمل ايه، لو كتب الفون هتعمل ايه. طبعا بيعمل هنا كولينج للهاندل مسج اللي انا كتبتها هنا، بيجي على الهاندل مسج وبياخد هنا في اول مره الفول نيم اللي انا كتبته هنا، بيكون الايتم لسه زيرو، بيدخل الفول نيم داخل الفول نيم ده المتغير ده من خلال update دوت مسج دوت تكست. بعد كده بيطلب منه بعد ما يدخل الفول نيم يقول له ادخل لي البيرث ديت، بعد ما يدخل البيرث ديت يقوم يدخل تاني في الهاندل مسج مره تانيه، في الحاله دي يدخل على هذا المتغير في البيرث ديت ويضعه هنا، وبعدين يديه رساله تانية الفون نمبر بتاعك، رقم تليفونك ايه، اما يكتب له رقم التليفون يرجع يدخله هنا في الفون هنا، وبعدين يديك كمان رساله يقول له كومبليت كده خلاص اكتمل، ويطبع عليها الثلاث متغيرات. طبعا في كل مره يدخل، يعني ادخل الفول نيم ويدخل هنا هيضيف للايتم واحد بعد ما كان زيرو. طيب خلص الفول نيم يرجع هنا الايتم يدخل بواحد ويدخل ليا بالاسم بيرث ديت، يبقى الايتم هنا يزيد كمان واحد يبقى 2. طيب
يدخل في المرة الثانية لما دخل فول نمبر يبقى الايتم هنا ياخد رقم جديد، وهكذا في كل مرة. بعد كده هنا بقول اد ايرور، اعمل هنا هاندل للايرور، فاقول له اذهب للفانكشن الخاصة بالايرور، يذهب للفانكشن الخاصة بالايرور دي ويطبع لي الكونتكست دوت ايرور. بعد كده اعمل ستارت بولينج، ابدا في عملية الاقتراع هنا وعملية الاختيار. بعد كده اقول له ابديتر دوت ايدل، يعني خلي الابديتر هنا شغال معايا حتى لو لم يستخدمه، يعلق الابديتر يعني لا يقف. بعد كده بقول هنا استدعي الدالة مين، يبتدي هنا يستدعي الدالة مين. نيجي في الخطوة اللي بعد كده اذهب لي التليجرام واستدعي البوت فاذر. بوت فاذر، مجرد كتابة بوت فاذر بيظهر البوت فاذر، بتضغط هنا ستارت وبتضغط على نيو بوت. هنا بيقول alright حسن a new bot how are you going to call it، عايز تسميه ايه، فاكتبه مثلا هنا دي مثلا بروجمان جوبز كده، قبلها اسم للبوت. بعد كده ادخل اليوزر نيم الخاص بالبوت، فاكتب ده بروجمان جوبز بوت، لازم تنتهي بالثلاث احرف بوت. اكتب اي يوزر نيم من عندك بس يكون يونيك يوزر نيم، واكتب باخره ثلاث احرف بوت، واضغط ادخال. هنا قبل بروجمان جوبز بوت، واعطاني هنا الاي بي اي الاكسس اي بي اي، وده اللي يهمني الاكسس اي بي اي لكي يتم الربط بين التليجرام وكود بايثون. بضغط هنا كليك يمين وكوبي سيلكت التكست، واذهب لمحرر الاكواد هنا واروح للابديتر المتغير ابديتر، واروح هنا في اول بارامتر في المكان ده واضغط كليك يمين واختار بيست لاست، يضع لي هنا الاكسس توكن اي بي اي الخاصه بالشات بوت اللي انا عملتها من شويه، ومن هنا هيتم الربط بين هذا الكود وبين التليجرام. اذهب واضغط على رن، هنا اداني بوت ستارتد، تم هنا بوت بدأت اشتغلت معايا، ربط معاها. اذهب للتليجرام واضغط هنا علشان اشغل البوت اللي انا انشأتها اللي هي اسمها بروجمان جوبز بوت، اضغط عليها اداني هنا ستارت، اضغط ستارت اداني هنا ويلكم بروجمان كومباني، مرحبا بك في شركة بروجمان، يو كان ابلاي فور ا جوب، يمكنك التقدم الى وظيفة. طبعا هو كتب لي رسالة لما قلت له لما يضغط لك ستارت اذهب للفانكشن الخاصة بالستارت، بيذهب للفانكشن الخاصة هنا بالستارت ويديني نفس الرسالة هنا ويلكم بروجمان يو كان ابلاي فور ا جوب. وهنا اعطاني امرين، الامر الاولاني الكوماند الاولاني اسمه ابلاي، والكوماند الثاني اسمه اكزيت. هنا دول امرين ابلاي واكزيت. نضغط على ابلاي، هنا قال لي الفول نيم اسمك بالكامل، فاكتب مثلا هنا اسمي بالكامل ماجد محمد واضغط انتر. قال لي البيرث ديت تاريخ ميلادك، اكتب مثلا 23 مثلا 10 1980 واضغط انتر. قال لي الفون نمبر رقم تليفونك، اكتب مثلا بلس 20 اللي هو كود جمهورية مصر العربية، وبعدين اكتب رقم التليفون اي رقم هنا اكتبه واضغط انتر. قال لي كومبليتد تم اكتمال الاستمارة، وطبعا انا كتبت هنا 3 بيانات فقط على سبيل الشرح والتوضيح. اما حضرتك عايز تكتبها مثلا بيانات كتير خاصة مثلا بالتسويق الالكتروني تكتب بيانات تانية، اي حاجة عادي جدا ضيف زي ما انت عايز. هنا بيديني خيارين، قال لي سبميت ولا كنسل، اعتمد البيانات المدخلة دي ولا كنسلها، فبضغط سبميت اعتمد هذه البيانات. قال لي ثانك يو فور ابلاينج، اشكرك انك تقدمت للوظيفة، وي ويل كونتاكت يو سون، هنتصل بك قريبا. هنا طبعا اخذ هذه البيانات، لما ضغطت على سبميت نروح كده للإديتور، هنا اجد ان طبع لي البيانات هنا كلها اللي انا عملتها، وكون لي ملف، اضغط هنا بروجكت، كون لي ملف هنا اسمه applicants.csv. طبعا انا شايف اسم الملف هنا من داخل المحرر، لكن ممكن اروح للويندوز نفسه واشوف المحرر، كليك يمين هنا واعمل هنا شو ديسكتوب، واذهب هنا للملف، الاقي الملف هنا داخل البروجكت، واخد هنا حتى الايقونه بتاعه الاكسل، لان طبعا يعتبر الاكسل احد محررات ملفات CSV. وضع عليها هنا الهيدر الرؤوس، هنا رؤوس الحقول، وضع عليها الفول نيم والبيرث ديت والفون. طبعا هنا كتب الاسم هنا اللي انا كتبته وتاريخ الميلاد والتليفون.
لو شخص تاني تقدم طبعا هيضعه في الصف رو رقم 3، شخص رابع تقدم، خامس، هيحطهم تحت هذا العنوان. طبعا لو انا ارجع تاني للتليجرام عايز ادخل شخص اخر، فبضغط مثلا هنا ابلاي، يبقى يقول لي الفول نيم، اقول له مثلا ده علي حسن، اضغط انتر، قال لي تاريخ ميلاده، اقول له مثلا ده تاريخ ميلاده 21/12/1981. قال لي الفون نمبر، رقم تليفونه، اقول له بلس 20، ده كود مصر، وبعدين اكتب رقم تليفون خاص به اي حاجه. بعد كده كومبليتد، وقال لي هنا سبميت ولا كنسل، اختار المره دي كنسل، يكنسل، يرجع تاني يعيد لي الكره ويقول لي ابلاي من اول وجديد، وهكذا. اقول له ابلاي تاني وتالت ورابع وهكذا، وكل مره اضيف اسم شخص يضيفه على الملف CSV. وبالطريقه دي اقدر اجري مثلا عمليه حصول على اكثر من عمليه احصائيه او بيانات المدخلات، او ممكن استخدمها في المجال التسويق والبيع. مثلا شخص بيطلب اوردر لسلعه معينه، ممكن اديه اكواد. ممكن استخدمها في مجال الاختبارات ايضا، اختبارات الكترونيه. في مجالات كتير ممكن استخدم الشات بوت واجمع بيانات داخل الملف، ومن خلال هذا الملف اصححه واجري ايضا اي عمليات خاصه بالداتابيز واتعامل معها واعالجها في اي غرض كما اشاء. ده كان الكود، وان شاء الله سأضع لك هذا الكود في وصف البرنامج ان شاء الله، وتقدر تعدل من هذه القيم وهذه الحقول في اي غرض تستخدمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.